لا شك أن تاريخ العمليات الحربية في المحيط الهادئ سيدون فيما بعد مطولا بطريقة تظهر الحقائق كما هي. ملخص كتاب حرب صليبية في أوروبا، غزو الحلفاء لأوروبا في الحرب العالمية الثانية، تأليف دوايت أيزنهاور، بصوت زيد الخلايلة. كانت الحرب العالمية الثانية أحد أهم الصراعات في تاريخ العالم الحديث، شارك فيها عدد كبير من الدول والأقاليم الجغرافية، وأدت إلى السقوط النهائي لألمانيا النازية، فقاتلت فيها قوات الحلفاء، وصدت المساعي التوسعية لدول المحور في مختلف المناطق من حول العالم. وخلال هذه الفترة تقدم الحلفاء عبر أوروبا، وضحوا بأرواح الكثير من جنودهم قبل أن ينقذوا أوروبا من شبح النازية المسيطر عليها. في هذا الوقت كان دوايت أيزنهاور يشغل منصب القائد العام للجيش الأمريكي الذي كان يقاتل في أوروبا خلال الحرب العالمية الثانية. كتب مذكراته التي تعد وثيقة تاريخية هامة وشهادة حية على واحدة من أخطر فترات الحروب على أوروبا. فكيف تحقق النصر؟ وما هي الأسرار الحربية التي كشفها أيزنهاور في مذكراته؟ الفصل الأول. بدأت أمريكا بالاستعداد العسكري لخوض الحرب العالمية الثانية بعد الهجوم الياباني على ميناء بيرل هاربر. أنا دوايت أيزنهاور، القائد العام لجيش الولايات المتحدة الأمريكية والقائد الأعلى لقوات الحلفاء في الحرب العالمية الثانية. كانت بلادي الولايات المتحدة الأمريكية تستعد لتخوض حربا شرسة مع اليابان بعد الهجوم الياباني على الأسطول الأمريكي في ميناء بيرل هاربر. حينها قمت بالتوجيه لإرسال الطائرات والغواصات لدعم قواتنا في الفلبين، مع الحفاظ على خطوط النقل مفتوحة بين أمريكا وكل من أستراليا وجزر فيجي وهاواي ونيوزيلندا، وذلك بهدف تكوين نواة لقوة كبيرة مستعدة للقيام بعمليات هجومية على القوات اليابانية. وقد أمرني الرئيس حينها أن أبدأ وزميلي اللواء سامرفيل بيريهان رئيس دائرة التمويل الحربية بتنفيذ الهجوم. فبدأنا ببناء قاعدة عسكرية لنا في أستراليا، وجعلناها مزودة بآلاف الجنود وبعدد لا بأس به من المعدات الحربية الثقيلة. في عام 1942 بلغ عدد قواتنا قرابة 250,000 مقاتل عسكري، كما اتفقنا مع رئيس الوزراء البريطاني وينستون تشرشل على تأسيس مركزي قيادة للتنسيق الحربي المشترك بيننا وبين بريطانيا. في بداية عملي كعضو في الهيئة العامة للجيش الأمريكي لاحظت التراجع الكبير الذي عانت منه قواتنا في مجال جمع المعلومات الاستخباراتية عن الأعداء، فأوكلت مهمة إصلاح ذلك إلى الجنرال جورج ستيرن الذي سارع ببناء شبكة واسعة من الأفراد المدربين مهمتها جمع التقارير من كل مكان. وفي نفس العام أولينا اهتماما خاصا بإنتاج طائرات إنزال الجنود وبناء المدرعات والدبابات، وبدأنا حينها بوضع مخطط أولي للدخول الحتمي إلى الحرب في أوروبا. ولقد قمنا بمناقشة النقطة الجغرافية الأولى التي سننطلق منها إلى الحرب، فتم اقتراح روسيا والنرويج وإسبانيا والبرتغال وغيرها، ولقد رفضت أغلب هذه الاقتراحات بسبب صعوبة إيصال الإمدادات إلى هذه المناطق، وبالتالي صعوبة تأمين الحماية الجوية، إضافة إلى طبيعة المنطقة التي تمتاز بأنها جبلية ومن الصعب أن يتحرك فيها كم كبير من القوات. وفي النهاية اتخذ القرار على بدء الهجوم من بريطانيا لأنها تمتلك الكثير من الموانئ، وهي الأقرب جغرافيا للولايات المتحدة من جهة الأطلسي، مما يوفر السرعة والأمان للإمداد العسكري. لكن الانطلاق من بريطانيا لم يكن يكفي لتحرير أوروبا، وكان لابد من وجود جبهة أخرى من الجنوب. الفصل الثاني. نجح الجيش الأمريكي في ضم القوات الفرنسية في شمال أفريقيا تمهيداً للتحرك إلى جنوب أوروبا. كانت خطتنا للتغلغل في إفريقيا تقتضي بالدخول إلى الجزائر أولاً، والسيطرة على مدينتي الجزائر ووهران، ومن ثم العبور نحو تونس، كما فكرنا في إشراك الجنرال الفرنسي شارل دي غول معنا. ولكننا عدلنا عن ذلك عندما اكتشفنا أن القوات الفرنسية الشمالية تقف ضده بسبب عدم إطاعته لأوامر حكومة بلاده بقيادة فيليب بيتان التي كانت قد خضعت للاحتلال الألماني. كما كنا ننتظر تقرير المستر روبرت ميرفي كبير الدبلوماسيين الأمريكيين في شمال إفريقيا ليطلعنا على توجهات الحرب لدى الجيوش العربية والفرنسية في المنطقة. قمنا بتقديم اقتراحات حربية عديدة، اخترنا من بينها الهجوم البحري على مرفأ وهران، وبدأت أنا وجنرال القيادة الإنجليزية أندرو كانينغهام بالاستعداد لذلك، فسافرت إلى لندن لمتابعة تدريبات جنود الوحدة، واكتشفت أنه ما زال ينقصهم الكثير من حيث العدة والعتاد، بل إنهم كانوا يجهلون كيفية استخدام مدفع البازوكا. لذا سارعت بالسفر إلى منطقة جبل طارق
لاتخاذ القرارات والتدابير اللازمة. مكثنا في القاعدة العسكرية في جبل طارق في جو يسوده الظلام والحالة الجوية السيئة، وهناك تمكن جنودنا من تحرير الجنرال الفرنسي هنري جيرو من سجن كان قد احتجز فيه، وقد خططنا لتنصيبه على القوات الفرنسية القريبة منا لنكسب ولاءهم أثناء غزونا إلى إفريقيا، وتمكنا بصعوبة من إقناعه بذلك. تمكنت قواتنا من احتلال الجزائر بسهولة على الرغم من المعارك الحادة في بعض المناطق. وقبل التوجه إلى تونس واجهتنا مشكلة خطيرة تتمثل بعدم انصياع جزء من القوات الفرنسية للجنرال هنري جيرو، إذ بدا أنهم لا يأتمرون سوى بأوامر الجنرال الفرنسي دارلان وحده، والذي كان تحت إمرة بيتان. ولم يكن أمامنا سوى أن نعقد اتفاقية صلح مع دارلان، مما جعل فرنسا مستعدة للتحالف مع أمريكا. اقتباس. وصلنا إنجلترا دون وقوع أي حادث، واستلمت أمر القيادة في مسرح أوروبا، وكانت سلطتي تشمل جيش الولايات المتحدة في بريطانيا وأيسلندا. الفصل الثالث. كانت انتصارات الحلفاء في شمال إفريقيا فاتحة للدخول إلى جنوب أوروبا. كانت الخطة تقتضي بالزحف من الجزائر نحو تونس لملاقاة القوات البريطانية من الشرق حيث مصر ومالطا، وبهذا نطبق على قوات المحور. ولكن الأمر لم يكن بهذه السهولة بسبب الخوف من ترسانة القوات الألمانية واحتمالية انقلاب الفرنسيين علينا، ناهيك عن الطقس الماطر. فسرعان ما تراجعنا مكتفيين بوضعية الدفاع من أجل منع قوات الجنرال الألماني رومل من التقدم. وقمت حينها بتنصيب قائد فرنسي على القوات الفرنسية، وإنجليزي على القوات الإنجليزية، وأمريكي على القوات الأمريكية. وعلى إثر تلك الأحداث قام كل من الرئيس الأمريكي ورئيس الوزراء البريطاني بعقد مؤتمر الدار البيضاء في المغرب في 14 من يناير من عام 1943 للاتفاق على غزو أوروبا عبر القناة الإنجليزية لكسر إرادة هتلر وموسوليني. في الأثناء احتدم القتال على الجبهة الشرقية بالقرب من تونس بين الفيالق الأمريكية والجيش الألماني، فألحقت بقواتنا هزيمة كبيرة وبدأنا بالتراجع. لكن ما لبثنا أن رددنا الهزيمة في معركة القصرين. لقد كسرنا شوكة القوات الألمانية وتمكنا من احتلال مدينة بنزرت ثم مدينة تونس، وقمنا بأسر 240 ألف أسير نصفهم من الجنود الألمان، وفر رومل من إفريقيا، وبذلك انتهى وجود القوات الألمانية والإيطالية هناك. كنت أرى أن تركيز اهتمامنا على احتلال جزر سردينيا وكورسيكا أهم من السيطرة على جزيرة صقلية، وذلك لأنهما تقعان على سواحل إيطاليا، مما يعني أن موقعهما يهيئ لقواتنا إمكانية السيطرة على الجبهة الجنوبية. ولكن كان علينا في البداية إنزال قواتنا في جزيرة بانتيليريا ومالطا، مستغلين تراجع الألمان إلى منطقة كاتانيا في إيطاليا، وهو ما شجعنا على التقدم أكثر حتى وصلنا إلى مضيق ميسينا الذي يفصل إيطاليا عن جزيرة صقلية، فتمكنا من السيطرة عليه والقضاء على القوات الإيطالية المتمركزة هناك. كانت إيطاليا الفاشية تتعرض للخسارة تلو الأخرى، ما أدى إلى إزاحة موسوليني عن السلطة واعتقاله، إلا أن القوات الألمانية قامت بتحريره ومساعدته على إقامة جمهورية سالو في الشمال الإيطالي. بالنسبة لقوات الحلفاء، استمرت المعارك الضارية مع الجيش الألماني والقوات الرديفة له في مختلف المناطق والمدن الإيطالية، وتمكنا من احتلال مدينة نابولي ومطار فوجيا، والآن جاء الدور على ألمانيا. اقتباس. نعم، كان التوتر موجودا، شعرنا به ونحن جلوس أو مشاة، ومن الطبيعي أن نكون في حالة توتر وبيننا وبين القدر ساعات. الفصل الرابع. التخطيط لاجتياح ألمانيا كان بمثابة بداية النهاية لدول المحور. وصلت إلى لندن عام 1944 التي كانت مركزا لإدارة العمليات العسكرية في أوروبا، والتقيت بالضباط والجنرالات، وقمنا بوضع خطة تقتضي النزول إلى شواطئ نورماندي في فرنسا وتجميع قواتنا لمباغتة العدو عبر عمليات الإنزال، ومن ثم مطاردتهم على جبهة قتالية واسعة والاستيلاء على موقعي وادي الرور والسار. في شهر شباط عام 1944 قام الألمان بهجوم مكثف على مواقعنا، فأعلنا الهجوم الشامل على ألمانيا، وقمنا بوضع خطة لاحتلال مدينة تشيربورغ، ولكن الجيش الألماني كان أقوى مما نتصور، ولم تجري الأمور كما خططنا، فتم عقد مؤتمر في لندن لإعادة جدولة الأولويات وضبط الخطة ورفع معنويات القيادات والجنود على حد سواء. في 26 من شهر حزيران من العام المذكور
سقطت مدينة تشيربورغ في أيدينا، وبدأت قواتنا بالتوجه نحو بلدة لافال، بينما توجهت قوة أخرى نحو نيو أورليانز. لقد كانت مناطق السيطرة الألمانية تنهار أمامنا منطقة تلو الأخرى. وفي شهر آب كنا قد وصلنا باريس ودخلناها مع الجنرال ديغول، بينما كان هتلر يعاني من خسائر عسكرية فادحة. ولكن ذلك لم يعني هزيمة الألمان التامة، إذ ما يزال من ضباطهم من يؤمن بإمكانية العودة من جديد. ولمنع ذلك راحت قواتنا تضرب مدينة نانسي وخط سيغفريد ومدينة أخن، وانتصرنا في معركة أرنهايم. وكانت جيوشنا تجتاح كلا من هولندا وفرنسا وبلجيكا ولوكسمبورغ وتدخلها وسط احتفالات السكان وسعادتهم. الفصل الخامس. أعلنت ألمانيا استسلامها في 8 مايو عام 1945. قام رؤساء الدول المنتصرة روزفلت وتشرشل وستالين بعقد اجتماع يالطا، وهناك عرضت فيه خطة التي تقضي بنشر قوات متفرقة على طول نهر الراين حتى يتسنى لمهندسين بناء الجسور عليه. وسارع الجيش الكندي والأمريكي بالإجهاز على ما تبقى من الألمان في منطقة نهر الرور، وتمكنوا بعد عناء من احتلال مدينة منشن جلادباخ، والتي اعتبرت رسميا أول مدينة ألمانية تقع بأيدينا. واستمر تقدمنا حتى استولينا على منطقة وادي سار أيضا، وأكملنا زحفنا نحو مدينتي هامبورغ وبريمن، وأسرنا العديد من الجنود الألمان، وتقدمنا نحو العاصمة برلين ثم مدينة ليوبيك، وذلك بفضل حلفائنا من روسيا وهولندا وإيطاليا والنمسا وتشيكوسلوفاكيا وسويسرا وغيرهم. وأخيرا وقع أول استسلام كامل لإيطاليا في 29 من شهر إبريل من عام 1945، فلم يتحمل هتلر ما حدث وأقدم على الانتحار. وفي 8 من مايو من العام المذكور وقعت الحكومة الألمانية وثيقة استسلام شامل بعد مفاوضات طاحنة تخللها الكثير من الجدال والمماطلة، لكنها انتهت بإعلان الهزيمة الساحقة لألمانيا ودول المحور. فقرة بارزة من الكتاب. لا شيء سهل في الحرب، والأخطاء يدفع ثمنها دما، والجنود يشعرون بسرعة بما يرتكب قادتهم من أخطاء. فأصبح على القيادة أن تدرس كل شيء بدقة وإمعان لتوفر أرواح جنودها وتقلل ما أمكن من انتقاداتهم لها. الخاتمة. شهدت أوروبا 6 سنوات عصيبة هي سنوات الحرب العالمية الثانية. بدأت الولايات المتحدة بالاستعداد العسكري لخوض هذه الحرب بعد الهجوم الياباني على أسطولها الحربي في ميناء بيرل هاربر، ونجح الجيش الأمريكي بضم القوات الفرنسية المتمركزة في شمال إفريقيا والتحالف معها ضد الوجود الألماني والإيطالي هناك. بعد طرد القوات الألمانية والإيطالية من إفريقيا، بدأت الحلفاء بالسيطرة على الجزر المحيطة بالسواحل الإيطالية، لينتج عن ذلك خروج إيطاليا الفاشية من المشهد العسكري للحرب. فكانت الخطوة التالية هي الهجوم على ألمانيا عبر فرنسا، وبالتنسيق مع قوات الحلفاء في الشرق والغرب. ثم تمكن الحلفاء من غزو أوروبا وطرد قوات المحور. وأخيرا أعلنت ألمانيا استسلامها في 8 من مايو عام 1945، ليكون هذا آخر فصول الحرب في القارة الأوروبية.